قمصان الشيفون القصيرة اللاستيك، قياسات من 38 حد 48. هذا قميص شيفون لاستيك يصير قصير، موديله قصير، شيفون مبطن، يعني مبطن حتى الرجل مبطن. 38 حد 48 قطعة. هذا الزيتون مالته زيتوني اسود. الوردي تم الفانوس بغداد جديدة بدون توقف، بدون توقف. هذا المارون، المارون آخر لون، قياسات تبدي من 38 حد 48، شيفون قصير. السلام عليكم متابعينا الكرام، وصلت عندنا الكوستمات قمصان جيسيكا البف، ردن بف، هذا ردنا بف، شوف سمينا لاستيك، هذا شوف لاستيك قمصان جيسيكا حسام زائد البنطلون عند الفانوس بغداد جديدة. هذا اللون الأول، هذا اللون الثاني كاكاو والبيجي، وهذا الوردي مالته، البنطلون مالته بيجي، قياساته من 40 حد 50، يلبس من 40 ل 50 عند الفانوس بغداد جديدة. وهذا الأسود.